حي الله نواف. الله يحييك. هذا خويك راكان. البيت بيتك، تفضل. سعد فضلك يا عم. يلا عندكم شوي وراجع. حياك. راكان أبي دقائق من وقتك بس، أبيك تسمعني. وليد جاح كل صداقتنا يا راكان. عشان كذا جاني، ما لقيت أحد غيري. لا يا راكان، جاي أعتذر لك وتأسف على كل اللي صار. جاي أقول لك إنك طلعت على حق. وليد طلع نصاب، كان يبي شيء يوم أخذها مني سحب علي. طبيعي، ما دام أبوك هو اللي بلغ على خاله. أبوي هو اللي بلغ على خاله. طيب يا راكان، عندك كل ذي المعلومات، ليه ما علمتني؟ تبغاني أجيك وتعب نفسي وأجيك بدليل ثاني بعد ما جبت لك الدليل الأول ونفضت حتى. شبكة المجد، القنوات الآمنة للأسرة.